تهرست، راني déjà عاودت لكم ديال النهار تهرست. الطب العسكري، قصة البوليسي اللي قال لك انا ممتاز. خويا، انا اللي تنقول لهم الممتاز، ما تقولش بوليسي انا ممتاز. قصة العميد، هذيك ال commissaire معلم، هذه commissaire ماشي ممتاز، هذه العميد. هذا خوتي قسما بالله، واحد النهار في الدائرة ديال الروداني، احنا سمينا الدائره. المهم مريح اخوتي، مريح بحال هكا، وفي شي رمضان نيت، كان في شي رمضان نيت، وبنادم صايم، وانا شاد التليفون ديالي وكنلعب فيه، مدخل فيه ديك الكره، وخاويه ال permanence في الصباح، ما فيها حتى واحد، خاوية ال permanence، شي رمضان نيت، وبنادم صايم، وانا شاد التليفون ديالي وكنلعب فيه، مدخل فيه ديك الكره، وخاويه ال permanence في الصباح، ما فيها حتى واحد، خاوية ال permanence، وشد انا التليفون بحال هكا كنلعب كره كذا، هادي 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 هادي، واللي داز ما كيقول السلام عليكم وكيدوز. اللي داز، حيت يدخلوا بعض المرات كيدخلوا البوليس من ديك الباب ديال الدائره، ما كيدخلوش البوليس، حيت ال permanence امتى غادي تجي؟ ال permanence ما كتجيك حتى 10:30، بعض المرات عاد كتجي حتى، هذه حقيقة ماشي كذوب، 10:30، 10 وشي حاجه، وما يقدروا يكذبوني، عاد كتجي ديك الدائرة الصباح، والبلاير راه تما بلا ما جا ولا جا شي واحد يتسنى. وما انا باك تلعب في ديك الكره، مدخل كره في التليفون، مقصر، طق طق، اللي داز السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. شوية غيدوز واحد خينا civil غيجي عندي، واش مقطوع، واش مضارب مع مرتو، واش بغى يخرج فيا الغدا، يبغي يحقرني، حيت حقارة ولاد القحاب، راه اللي قا ماشي مرا ولا دايز على مو العادة في الدار كيبغي يخرجوا في الرجال، فهمتيني؟ ويديز هو يقول لي ضربني بحال هكا، ويضربني ال brocart، ضربني الصباط بكا برجلو، ضربني برجلو بحال هكا، ضربني هكا برجلو ال brocart. انا شحال كيضحك، وانا ندور عنده، قلت له ممتاز. انا كنت كنقول له الممتاز، قال لي مش من الممتاز، العميد هذا السي محمد. قال لي شاد جلسه جالس وشاد التليفون، و normalement ما عندوش حق يهضر معايا كاع. انا صاحبي كيضحك، ما عمر شي بوليسي يهضر معايا بهذه الطريقه، وما عندوش حق يهضر معايا بهذه الطريقه. هي 1018 دابا. قال هذا بلاير، قال مع احتراماتي للاصول، قال لك ما هذا البلاير مع فهمتي، مع تنبان صغيور وزويون وكذا، وهادي راكم تما. قال لك ما هذا البلاير هذا من اي شي حاجه، ياك ما فهمتي، هذا البلاير كيبان صغيور، انا وجهي كيبيني ديما صغير، ولا ندير فيها. قلت له ممتاز الله يحفظك. انا كيضحك حدود الساعه، يعني انا كنت له ممتاز الله يحفظك وكنبتسم له في وجهه. ويقول لي السي محمد، واش كون كان شي gradé ديالك كتبقى جالس؟ كون كان شي gradé ديالك كتبقى جالس؟ gradé ديالك غادي تعطي التحيه. وحق راه مراد، راه مراد، والله يا خويا مراد. قال لك كان شي gradé ديالك كتبقى جالس في كرسي؟ قال لي كان شي gradé ديالك كتنوض تعطي التحيه، الحشيره، ماشي قلة الادب. وانا نقول له الممتاز، واش كتهضر بنيتك؟ واش كتهضر معايا بنيتك؟ وقال لي كنهضر معاك بنيتك، حنا كنضحكوا حنا، واش حنا مريحين عندك في الدار؟ راه دائرة هادي. قلت له اول حاجة انا راه ما عرفتكش، ولكن راه ماشي طريقه هذه ديال الكلام باش كتحاور معايا السيد العميد، راه ماشي طريقه، فهمتيني؟ وانا ما عرفتكش واش عميد ولا كذا، انت civil، انت civil. باش عرفتك انايا واش خدام غير هنايا، حيت كيخدموا الشركات civil هنايا، كيدخلوا للولايه، كاين اللي كيصوبوا دوك المراحيض، كاين اللي كيمشيو عندهم كيصوبوا لهم الكاميرات. باش عرفتك انا بوليسي، ما عرفتكش واش بوليسي، انت civil. انا عسكري كنعرف الرتبة بطبيعة الحال. هو يقول لي كون كان شي gradé ديك غتقول هاد الهضرة هادي؟ قال لي والله تنشوف. قلت له lancer السي محمد، lancer لا غتلونسي اصاحبي، lancer لا غتلونسي. راه انه هو يعطي لونساني ولد القحبه، ويعطي لي واحد الضابط ديالنا ديال البلير. السلام عليكم الشافعي، مالك؟ قلت له هاني، ما مالي والو. قال لي ماك مع واحد العميد راك دار لونساك في الراديو كذا. قلت له راه ولد القحبه هذاك. قلت له، قال لي كيفاش؟ قلت له راه ولد القحبه، ما لابس لا tenue لا الثقل، هو جا بغى يعيق عليا. قال لي واش ما لابس لا tenue لا والو؟ قلت له ما لابس لا tenue لا والو. قال لي ما هز لا راديو في يدو لا والو؟ قلت له ما هز الثقل هو في يدو، كان الثقل هو في يدو. قال لي يدو في الزب بحال هكا، ويقول لي يدو في الزب. صافي، قال لي داك الضابط ديالنا، ضابط grade adjudant، حيت كاينين العسكر الرجال، كاينين لاجودانات رجال، كاينين لاجودانات رجال، كاينين البلاير رجال. انا ما عمري قلت لكم العسكر كله فيه الشمايت، العسكر فيه بلانطوات وكاين فيه الرجال. قال لي صافي مشي تحوى، يدو في الزب، civil مثال التقلوه. صافي، وما عيطوا لي ديال التكانه، مالك ما مالك؟ ودي واحد خونا كذا، وبدا يعيق عنا وبدا يتصور عندنا، راه حشومه كذا كذا، وانا نشريها له معاهم، ماشي حساس تلاقي الريوس، فهمتي؟ حيت راه ولاد القحاب. قلت قال لي تيقول لي انا راه gradé على ال gradé ديالكم، خاصك تحترمني. قال لي اش عرفتي معاك؟ قلتها لواحد الكولوني، قلت له راه قال لي انا gradé على ال gradé ديالكم. ذاك الكولوني هو يشعل، قال لي قال gradé على ال gradé ديالكم. قال لي صافي مشي قود، مشي قود، خلي صافي ما تسوقش له. صافي يدو الصمكه، داز الامور طيبه. حيت خاصك، علاش بحال هاد القيطاج خاصك تزاد الريوس، حيت اللي مازال حشيش الريوس يحويوك، فهمتي كيفاش؟ صافي زاد حتى الزام بهم الريوس. قلت له انا جيت يعيق عليا وقال لي انا gradé على gradé ديالكم، ما لابس لا لبسه لا والو. قال لك gradé؟ قلت له قالها لي. قال لي صافي مشي تحوى. صافي داز الصمكه، داز الامور عادية، ما وقع لي حتى شي حاجه. ما واخا كتبوا بيا واحد التقرير، ولكن من وصلت التكانه عادي عادي، واخا وصلت التكانه، حيت السيد ما لابسش اصاحبي، وبالسيف بغى يحقرني. صافي بلاير جالس في كرسي اجي نتصور عليه، بلاير حشومه. وكاينين البوليس اللي كيكبروا، بوليس كاع بعض المرات كيكون البلاير جالس في ديك، كنكونوا في ال barrage. وكيكون في ديك خفيف السرعة وكيعيط له، جا البلير، ويجي ويكبر به. الا جاتهم شي حاجه، شي قص، شي ماكله، يقول له كول البلير. ماشي كاع البوليس ولاد القحاب، انا ما كنعممش، ماشي كاع البوليس ولاد القحاب، وماشي كاع العسكر ولاد القحاب، وماشي كاع الجدرميه ولاد القحاب، ولكن كاينين ولاد القحاب، هذه حقيقه. كاينين ولاد القحاب اللي كيبغيو يتصوروا. على ما كيبغيو يتصوروا؟ كيبغيو يتصوروا على اقل رتبه، ديك اقل رتبه كيقول اجي نخرج فيه داك السم. ولكن لا طاح مع راجل مور يحويه. بحال واحد النهار، قسما بالله، دار قصة واقعيه، كانوا اربعة ديال البلير، كانوا في البوناني، اربعة ديال البلير مع بوليسي، خدامين مع بوليسي في واحد الدوريه، وهذه راه قصة حقيقية مشهوره. كانوا اربعة ديال البلير خدامين مع بوليسي، وبوليسي كيشق تما، كيشقوا تما. المهم كيشدوا، هادي يعطيهم 100 درهم، هادي يعطيهم 4000، غادي يعطيهم. ودابا شنو كيجمع الفلوس؟ اللي كيجمع الفلوس هو البوليسي، اللي كيجمع الفلوس هو البوليسي. الفلوس اللي كيشدو ديك ديال التدويره، اللي كيشدها كيخبيها البوليسي، تيضربها في جيبو، في جنبو، في الجيب ديالو. هذا يعطي 100 درهم، هذا يعطي 50 درهم، هذا يعطي 200 درهم. المهم جمعوا شي حصيله، تقريبا جمعوا شي واحد 7000 درهم ديك الليلة اللي تجمعات، ولا غادا المليون، شي 7000 درهم غادا المليون اللي جمعوا، فلوس صحيحه. هادشي اللي كيعاودوا الدراري اللي كانوا معاه. واسمع، بقاو تيشقوا في عباد الله، شد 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 شد، ارانا من غيسالي ال prise، غيقول له دخل عندنا. خونا هو جبد 200 درهم، جبد 200 درهم، 200 درهم، 200 درهم، هو يعطي البلير 200 درهم، 200 درهم، 200 درهم، 200 درهم، قول واحد 16000 ريال. هو شد باقي هو يضربو في جيبو. قالوا له الشاف، واش عطيتينا 200 درهم؟ هادشي اسمع. قالوا واش حنا داخلين على ال motif كامل تعطينا 200 درهم؟ دير شد 200 درهم. قال لهم هادشي اللي كاين كذا. قال له قسم داك القلاوي، جبد داك القلاوي من جيبك نقسموه. والله اخوتي affaire الا بصح ديال بوم، الناس عارفينها. قال له جبد داك القلاوي، قلاوي نقسموه بالرجوله باش ما نتعيبوش معاك الشاف، الله يرضي عليك. اش بيضيق هذا؟ واش حنا شنو تنبانو لك؟ حنا بياضق؟ واش ربعات الناس معاك، عطينا 200 درهم، انت ضارب الحصيصه. جبد داك الفلوس نقسموه سيدي قاسم، كل واحد يدي ديالو. و les anciens عاوتاني، باش كانوا الرجال، باش كانوا السبوعه. بوليسي هو بدا يفدفد، شنو كذا كذا كذا، هما يهزوا الزامل بو. وحق الرب الاله الا بصح، هما يهزوه، هما يخطفوا، داو واحد جد مع كانوا في البحر، في ديك دولية البحر، هما يهبطوا للرمله لواحد الدريجات، من تما لواحد الدريجات، هما يشدوه، هما يسلخوا الزامل بو، سلخوه. وحق الرب الاله شدوه، هما يسلخوه، شدوا الطونفاش، بقاو على مول الترمه، شدو كتفوا البوليسي وبقاو عطاو قتله. والبوليسي بقى، وحق الرب الا بصح، وبقى البوليسي كيغوت في الراديو وكذا كذا كذا، وتقطعات له قميص ديك الساعه، كتبقى القميجه. سلخوا الزامل تاعبو، والبوليسي كيغوت وعتقوني وعتقوني، والعسكر تيحول لي امي، وحق الرب وعتقوني. سلخوا الزامل بو، سلخوا القحبه دمو. ارانا وهي تشبك شبكات، وهي تجي النجده، جات ال permanence، مالكم ما مالكم، ويهزوا القلاوي كامل. وكانوا خدامين بال tenue شويه، طالعين في الصطافيط بحال الشمكاره، اربعة ديال البلير مع بوليسي. قال لي والو والله تنمشيو مع طبون مول الحبس، كنا كنسرقوا كاملين، كنا كاملين كنسرقوا. بوليسي ولد القحبه عطينا 200 درهم بغي ينصب علينا، والو حنا صيفطونا جريو علينا، وتا هو القحبه دمو يخرج. صافي الدراري كشكشوا اتفقوا عليه. قال لك كنا كنسرقوا كاملين، سالينا، عطيني 200 درهم، 200 درهم، 200 درهم، ولد القحبه ودي هو الباقي. حنا شنو؟ حنا بياضق، حنا دمادم الزامل تاع بوه، فهمتي؟ صافي خوتنا ملي سمعوا هاد l'affaire فيها بوليسي، فيها الرشوه، فيها كذا، هما يطريطيوها، هما صافي الله يساوي، صافي هما يساويوها وما يصالحوهم، وتعاقب فيها البوليسي، والعسكر جاتهم شي 15 jours الحبس الواحد. صافي ورجعوا خدموا عادي بحال ما وقعت حتى حاجه، رجعوا خدموا عادي بحال شيء لم يكن. وهاد l'affaire والله تيقعوا بالله، كيطايفوا على الفيل، كيكون فهمتي كيدوز الدكاكه. واش كيدير لك دابا؟ تكون شي واحد شفا جوج كيشفروا، اش كيدير؟ ولد القحبه كيحط 400 وات في هاد الجيب، فهمتيني؟ وكيحط 200 درهم في هاد الجيب. كيمشي مثلا عند شي واحد، شي طوموبيله كيوقفو، السلام عليكم، وريقات السياره، عندك مخالفة كذا. خونا كيعطيه مثلا، وكاع ما كيكون عنده حق يوقفو اصلا، خونا غير الهيئة الحضاريه. كيجدو خونا كيعطيه خونا كيفاصل، كيجبد 200 درهم كيعطيها له. من كيعطيه 200 درهم كيجدها كيضربها في جيبو بالخف وكيرجع عندك نتايا، تقول له الشافه الشمه، فهمتي؟ تقول له انت راك عايق به، تقول له راك عايق به وتلقى يضرب 200 درهم، فهمتي؟ تقول له الشافه الشمه، تيقول لك ديالنا هذا، ديالنا كان بوليسي معايا. سير تحوش من بوليسي معاك، اش عطاك ولد القحبه؟ قال لي بوليسي معايا، باش تبغي يدوز عليك الدكاكه، تيقول ديالنا هذا، تبغي يدوز عليك الدكاكه، ديالنا هذا راه كان بوليسي كان خدام معانا. سير تحوش من كان بوليسي كان خدام معاكم، مع كرك بوليسي كان خدام معاكم وغتوقفوا يبقى يهضر معاك، اجبد شحال عطاك التحوى. شوف الشاف قابز، الشاف مع كرك، ما عندي ما يتسالك، عطاني 400 ريال، 20 درهم، وسير تحوش جيب الاخر، والله لا دوختيني بالله. تيحطوا ولد القحبه 400 وات في هاد الجيب، فهمتيني؟ والله لا دوختيني بالله. قال لي عطاني 400 ريال، انت موقف الطوموبيله قداش كيعطيك 400 ريال؟ واش انت مخزني؟ جبد هو القحبه داك الشيء اللي عطاك وكامل. علاش؟ حيت باش غادي تهز غنتهز انا معاك، يقول لي كنتي معاه. واش كيفاش؟ وحق الراه شوف راه شي فلاشات، راه شي فلاشات اخويا، راه مازال ما دخلتش هاد القصاص، هاد القصاص مازال مفراني. ولكن تيستي الا بقات كتقلب علينا راه غنتعمقوا في الفيل وغنتعمقوا في شي حوايج. لهذا دخلوا سوق كركم، بعدوا منا باش نبعدوا.